بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور زكريا الأحمر، ممارس أخصائي رئيسي المخبر المركزي للتحاليل الطبية، مستشفى أحمد مدغري سعيدة. نلقاكم لنقدم لكم كل ما هو مفيد ولنتحدث عن مختلف الأمراض والطرق الصحيحة للوقاية. هدفنا هو تقريب وتبسيط المعلومة الطبية التي يحتاج لمعرفتها كل أفراد المجتمع بشكل يسمح للجميع بفهمها وتطبيقها، وهذا للوصول إلى حياة صحية أفضل. اليوم إن شاء الله حديثنا سيكون عن مرض السعال الجاف، لا تو سيش ولا الكحة الناشفة. السعال الجاف هو ذلك السعال الذي لا يرتبط بوجود بلغم في الحلق، ويقترن السعال الجاف بالإحساس بوجود تورم واحتقان وشعور بدغدغة في الحلق، فيبدأ الشخص بمحاولة السعال للتخلص منه لكن بدون جدوى. أسباب السعال الجاف: قد يصاب الشخص بالسعال الجاف دون أي أعراض مرضية أخرى مرافقة، أو يصاب به أثناء تعرضه للإنفلونزا لاغريب أو نزلات البرد، وقد يستمر السعال الجاف حتى بعد الشفاء من هذه الأمراض. كذلك من أسباب السعال الجاف ما يلي: وجود التهاب في الحلق، استنشاق مادة مهيجة للسعال مثل الغبار أو الدخان، كذلك حساسية الأنف والصدر ومرض الربو، مرض الانسداد المزمن للشعب الهوائية، السعال الديكي والالتهابات الرئوية. أنواع السعال الجاف: ينقسم السعال الجاف إلى 3 أنواع رئيسية، وهي: عندنا السعال الجاف الحاد، وهو يقترن بوجود عدوى فيروسية في الأنف أو الحلق، ويشعر المريض عادة في هذه الحالة أن هناك شيئا ما عالق في حلقه. ثاني نوع من السعال الجاف اللي هو السعال النباحي ولا لاتو روك ولا لاتو أبويونت. هذا النوع من السعال الجاف هو مقترن بالتهاب أو تورم الحنجرة، وفي هذه الحالة يشعر المريض عند السعال بألم في الحلق وصعوبة في التنفس. ثالث نوع من السعال الجاف هو السعال الديكي. هذا النوع من السعال الجاف هو مقترن بإصابة بنوع بكتيري بورديتيلا بيرتوزيس، وفي هذه الحالة يسعل المريض بشكل متواصل ويكون سعاله متبوع بشهيق. سؤال مهم: عند إصابة الشخص بالسعال الجاف متى ينبغي استشارة الطبيب؟ الإجابة: لابد من استشارة الطبيب للاستفسار عن السعال الجاف فورا في الحالات التالية: إذا كان الشخص المصاب بالسعال الجاف عمره أقل من 5 سنوات، إذا كان السعال الجاف يحتوي على مخاط أو دم، إذا ترافق السعال الجاف مع ضيق في التنفس، إذا زادت حدة السعال الجاف في الليل، إذا صحب السعال الجاف بارتفاع في درجة الحرارة أو صداع مستمر أو وجود طفح جلدي أو التهابات في الأذن. كذلك لابد من استشارة الطبيب على السعال الجاف إذا صحب السعال الجاف فقدان كبير في الوزن مع ألم في العضلات، أو إذا كان المصاب بالسعال الجاف لديه ارتفاع في ضغط الدم أو يعاني من أمراض القلب أو الربو أو مشكلات في المعدة، وكذلك إذا كانت المرأة تعاني من السعال الجاف حاملا وكانت في فترة الرضاعة الطبيعية، إذ أنه يمكن أن تؤثر بعض الأدوية على صحتها أو على صحة طفلها. علاج السعال الجاف: يمكن علاج السعال الجاف من خلال ما يلي: جلسات البخار، حيث يقوم المريض باستنشاق بخار ساخن الذي يقلل من حدة السعال. يوجد بعض العلاجات المنزلية التي لها خواص مهدئة للسعال الجاف، وهي: العسل الحر. يعتبر العسل من أقدم علاجات السعال الجاف، وعادة ما تحتوي عليه كل الأدوية المعالجة للسعال، وهذا بسبب أثره المعروف في تلطيف الحقن. كذلك يمكن استخدام الكركم أو الزنجبيل أو الثوم أو عرق السوس. كذلك لابد من معالجة سبب السعال الجاف، فالسعال الجاف هو عرض وليس مرض، وبالتالي فمعالجة سببه هو مفتاح للتخلص من السعال الجاف. تمنياتنا للجميع بدوام الصحة والعافية ولجميع المرضى بالشفاء العاجل. كان معكم الدكتور زكريا الأحمر، ممارس أخصائي رئيسي المخبر المركزي للتحاليل الطبية، مستشفى أحمد مدغري سعيدة. شكرا على كرم الإصغاء والمتابعة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.